मुसीबत और परेशानी से निजात की मसनून दुआ। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा रहमतक रहमतक अल्लाहुम्मा रहमतक अल्लाहुम्मा रहमतक अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू अर्जू फला तकिलनी फला तकिलनी फला तकिलनी इला नफ्सी इला नफ्सी इला नफ्सी इला नफ्सी طرفة عين طرفة عين طرفة عين وأصلح لي وأصلح لي وأصلح لي شأني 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 كله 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 لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت